تحسبا لمواجهة منتخبي الصومال والموزمبيق ضمن بداية تصفيات كأس العالم 2026، أعلن مدرب المنتخب الوطني الجزائري جمال بلماضي عن قائمة المنتخب الوطني الجزائري المستدعاة تحضيرا لهذين المواجهتين. القائمة شهدت عودة الثلاثي آدم الناس، نبيل بن طالب، والمهاجم بغداد بنجاح، كما شهدت كذلك استبعاد مهاجم نادي ويست هام يونايتد الإنجليزي سعيد بن رحمة. القائمة ضمت 23 لاعبا وجاءت كالتالي: في حراسة المرمى الثلاثي مندرية زقبة وبمبوت. في الدفاع يتواجد كذلك كل من يوسف عطال، كيفان جايتون، أيت نوري، ياسر العروسي، عيسى ماندي، أمين توغاي، رامي بن سبعيني، وأحمد توبة. في الوسط كذلك يتواجد كل من نبيل بن طالب، سفيان فيغولي، حسام عوار، فارس شعيبي، رامز زروقي، هشام بوداوي. وفي الهجوم يتواجد كل من رياض محرز، آدم الناس، محمد الأمين عمورة، أمين غويري، بغداد بنجاح، وإسلام سليماني. نذكر أن مدرب المنتخب الوطني الجزائري السيد جمال بلماضي سينشط ندوة صحفية بعد قليل بداية من الساعة 11 صباحا بمركز تحضير المنتخبات الوطنية بسيدي موسى بداية من الساعة 11 صباحا. ونختم بالتذكير بموعد المباراتان القادمتان للخضر. المباراة الأولى ستكون يوم الخميس القادم 16 من شهر نوفمبر الحالي أمام الصومال على ملعب نيلسون مانديلا ببراقي، والمباراة الثانية ستجرى يوم 19 من نفس الشهر على ملعب دو زيمبيتو بمدينة مابوتو عاصمة الموزمبيق. نذكر أن هذين المباراتان يدخلان ضمن بداية تصفيات كأس العالم 2026.